لكم جات تشهي. هذه هي الباستا تاعنا، تقدروا ديروها في الفطور ولا العشاء كيما تحبوا. انا درتها هنا في العشاء، تجي بزاف بنينه يعني وماشي مكلفة. هذه هي. وهنايا جيت ندوق الباستا تاعي معكم ونقول لكم رايي فيها. كما راكم تشوفوا راهي تشهي وبزاف بنينه، يعني على بالي بلي تعجبكم الوصفة. ما تنساوش اكيد الا عجبتكم الوصفة تنساوش تعملوا like و subscribe وتفعلوا الجرس هكا باش يلحقكم كل جديد. نقول لكم جربوها مش حتندموا عليها. انا عجبتني بزاف وماكلتي المفضلة يعني الباستا نحبها بزاف، و surtout كي نديرها ب la crème fraîche يعني نموت عليها. نقول لكم جربوها مش حتندموا. هذه هي. نقول لكم نعطيكم الصحة، ما تنساوش انكم تشجعوني وتعملوا like كما قلت لكم من الاول، وتنشروا الفيديوهات تاعي قدر ما تقدروا. هيا bye bye، ما تنساوش نحبكم بزاف.